بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم الحياء. الحياء شعبة عظيمة من شعب الإيمان، وهو زينة للمؤمن في حياته كلها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان. وقال: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. الحياء يمنع الإنسان من الفواحش والسوء، ويدفعه إلى الخير والعفاف. والمسلم الحقيقي هو الذي يستحي من الله ومن الناس ومن نفسه. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتكلم عن الإخلاص في العبادة، وكيف أنه أصل القبول.